ما يفرهدك في الصيف كان كويس glace يعمل 66 كيف. يلا تبعوني. نحطوا 4 حكوك crème fraîche و350 جرام حليب مركز. توا في bol اخرى نحطوا 400 مليلتر crème liquide وعليهم 280 جرام poudre crème chantilly. توا نصبوا عليهم الخليط الاولاني ونركضوا مليح. هوني باش نقسمها لثلاثة نكهات. الاولى حطيت فيها crème à tartiner pistache متاع Saveur، ماركة تونسية من غير مواد حافظة ومن غير منكهات مضافة. الثانية نحطوا chocolat rocher، والثالثة crème à tartiner Bueno وشوكولا مهروشة. توا ناخذوا 3 حكوك نعبيو فيهم ال glace اللي حضرناه. بعد ما زيناهم من فوق ندخلوهم لل congélateur مدة 6 سوايع. وهكا نكونوا تحصلنا على glace يعمل 66 كيف. وما تنساوش تعطيوني رايكم في commentaire. وتوا يلا نتعداو لل dégustation.